السلام عليكم. صافا لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ صحيحه؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله. انا عارفه راسي غبرت شي شويه على لي فيديو سور لا فينانس اسلاميك، مي راه جوست كنت ملهيه بلا سوتونس ديالي ساليتها اي مي فوا لو دو روتور باش ندير اون فيديو ريبريزونطاتيف و جو في كومباري لي بانك بارتيسيباتيف مع لي بانك كونفونسيونيل، وغنبدا لا فيديو بلي بوين دو كونفرجنس. دونك اول بوين تيتشابهوا فيه هما انهم بجوجهم سون كونسيديري كوم اون انستيتيوشن فينانسيير بوت لوكراتيف. علاش؟ لان بجوج الهدف الرئيسي منهم هو تحقيق الربح. ماشي كيف كان كيسحب الاغلبيه ديال المغاربه هما ان هاد لي بانك بارتيسيباتيف بحال شي جمعيه خيريه غادي يبداو يعطيو قروض فابور. لا، راهم استثمار بحال اي استثمار اخر. كاينين الناس اللي كيستثمروا فلوسهم في العقار، وحد اخرين في التكستيل، وحد اخرين في المواد الغذائيه، وحد اخرين في الطوموبيلات. ناس اخرين قرروا انهم يستثمروا فلوسهم في لي بانك، بلو بريسيزامون في لي بانك بارتيسيباتيف. هذا البوين الاول اللي تيتشابهوا فيه. البوين الثاني هو ان لي بانك بارتيسيباتيف افيكتيو لي ميم اوبيراسيون كو سيل كونفونسيونيل، مي leur valeur et leurs règles de fonctionnement se diffèrent. دونك قبل ما ندوزو لي ريغل دو فونكسيونمون باش نهضروا عليهم يعني لي ريغل دو فونكسيونمون تيختلفوا فيهم، غادي نهضر على شنو هما هاد لي زوبيراسيون اللي تيتشابهوا فيها. اول حاجه هي لا ميز على ديسبوزيسيون دو لا كليونتيل دو تو موين دو بايمون ou leur gestion. c'est-à-dire ان حتى لي بانك بارتيسيباتيف راه تعطيكم دي كارت بانكير، دي شيكيت، يديروا لي فيرمون اكسيتيرا اكسيتيرا. ثاني حاجه هي لا كوليكت دي فون. حتى لي بانك بارتيسيباتيف راه تيبروبوزيو ليكم 3 تيب دو كونت اللي تقدروا تحطوا فيها فلوسكم. ثالث حاجه هي لوكتروا دو كريدي، وبيان سور لو كريدي في لي بانك كونفونسيونيل ماشي لو ميم في لي بانك بارتيسيباتيف، وهذا غيكون اول بوين غادي نهضر عليه في لي بوين دو ديفيرجنس. الوغ لي كريدي في لي بانك كونفونسيونيل اول حاجه فيه بزاف ديال الانواع. كاين كريدي اموبيليي، كريدي دو كونسوماسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. وإلا خدينا غير هاد الكريدي دو كونسوماسيون راه لا بانك تعطيك الفلوس تصرف فيهم كيما بغيتي، سواء في الحلال سواء في الحرام، ما تيهمهاش. لي بانك بارتيسيباتيف نو، ما كاينش تعطيك الفلوس في يديك. الا كنتي محتاج شي دار ولا شي طوموبيل فراه كتشريها كتبيعها لك. الا كنتي شي كمحتاج شي حاجه كطلب واحد لا فابريكاسيون راه هي اللي كتكلف بلو فابريكون، تشوفو تشريها من عنده ابخي وتتبيعها لك. الا كنتي محتاج فلوس باش دير شي استثمار فهي راه تدخل معك شريكه فيه. دونك في لا بانك بارتيسيباتيف ديما حاضر في لي زوبيراسيون ديالها داك لاكتيف طونجيبل، سواء كان بروجي سواء كانت مارشانديز. هذا الشيء الثاني. هذا الشيء الاول اللي منه غادي نهضروا على الشيء الثاني اللي تيختلفوا فيه. في لي بانك كونفونسيونيل فاش تعطيك كريدي كيف شرح الدكتور محمد قيراط تدير لك بيع نقدي بنقد، c'est-à-dire تتبيع لك الفلوس، تعطيك الفلوس تطرد لها بالفلوس زائد لي زانتيري ديال لي زانتيري اللي تخلص لها. لي بانك بارتيسيباتيف نو، كتعامل بلا كوميسيون في حاله الى مولاتك عن طريق لي انسترومون دو فينانسمون اللي مبنيين على لي فونت، اولا كتاخذ لا بار ديالها كاي مستثمر اخر الا دخلت معك شركه في شي بروجي. المهم في هذا لو بوين ما غاديش جو في با ديتايي هذا لو بوين بزاف لان مازال غنهضروا عليه في لي فيديو الماجيه ان شاء الله اللي غادي نهضروا فيهم انا ومهدي ومحمد على لي برودوي ديال لا بانك بارتيسيباتيف. دونك ندوز البوين الثالث اللي كيختلفوا فيه. لا بانك كونفونسيونيل كيف قلت ما كتعرفش الحلال والحرام، دونك اي اكتيفيتي ممكن تستثمر فلوسها دونك غتدخل لها الربح مضمون. لا بانك اسلاميك لا، au sein de chaque banque participative او الاسلاميك عفوا كل مره كنقول بارتيسيباتيف مره كنقول اسلاميك حيت بجوجهم نفس الحاجه. الوغ au sein de chaque banque participative كاين واحد المراقب شرعي اللي تيراقب كاع لي زوبيراسيون اللي تدير لا بانك، كيصايب ان رابور تيصيفطو البنك المغربي اللي كتكلف تصيفطو لو كونساي سوبيريور ديال العلماء، يعني المجلس الاعلى للعلماء اللي تختار من طرف جلاله الملك محمد السادس، واللي الدور ديالو هو انه يراقب هو انه يعطي لاكور ديالو على شاك اوبيراسيون سي ريسبكت لي برينسيپ ديال الشريعه راه حلال سينو راه حرام. فوالا هادو هما لي 3 بوين اللي بغيت دو ديفيرونس اللي بغيت نهضر عليهم عفوا في هاد لا فيديو. دابا غادي ندوزو واحد لو بوين اللي صراحه ما بغيت نحطو لا في لي بوين دو كونفرجونس لا في لي بوين دو ديفيرجونس اللي حيت في هاد لو بوين تيختلفوا فيه و ميم طون تيتشابهوا فيه اللي هما لي بيناليتي دو روتار. المهم كاين شحال من واحد دابا فاش غادي يسمعني كيفهم في لا فينانس اسلاميك كيقول لي داش كتخربق. بلاتي انا غادي نشرح وجهه النظر ديالي. غادي نبدا في لي بوين في لي بانك كونفونسيونيل. دونك الا عطاتك كريدي وتعطلتي باش تخلص لي تريد
تيكون من حقها انها تقول لك تخلص لها immédiatement le capital restant dû majoré des intérêts échoués mais non payés. échoués mais non payés c'est-à-dire les intérêts اللي كان خصك تكون خلصتي ومازال ما خلصتيهمش. Et dans ce cadre, les intérêts de retard sont plafonnés de 2%. En même temps, ils ne doivent pas dépasser 4% du capital restant dû. C'est-à-dire, les intérêts de retard اللي غتخلص في حالة إلا فاتو 4% من داك لو كابيتال مازال ما خلصتيش غيهبطوا على 2%. لأن l'intérêt de retard est plafonné في 2%. داك هو لو ماكسيموم ديالو. هادشي في لي بانك كونفونسيونيل. في لي بانك اسلاميك لي سيركولير اللي تبوبليا في الجريده الرسميه في لو 2 مارس 2017 تيقول لك انه في حاله ان داك العميل ديال لا بانك ما تثبتش وجود واحد العذر الشرعي، يعني كان مجرد مماطل غير هكاك، لا بانك تيكون من حقها اول حاجه هو انها تطلب منه يخلص لها جزء او لا الكل من داك الاقساط اللي باقي ما خلصش. ثانيا هو انها كتكون من حقها انها تطلب له يعوضها على الاضرار اللي نجمات على التاخر ديالو باش التاخر ديالو في دفع الاقساط. هذا من جهه اخرى الدكتور محمد قراش شرح في واحد الانترفيو انه لو كليون من الاول تيتانجاجا مع لا بانك في لو كونطرا على انه في حاله الى تعطل باش انه يخلص دوك لي تريت فهو غادي يدفع بحال واحد الغرامه اون تيرس بيرسون جون. دونك هذيك الغرامه اللي غيخلص ما غتحطهاش لا بانك في جيبها، ما ياخذها اون تيرس بيرسون اللي ما عرفناش شكون هو. تقدر تكون شي جمعيه خيريه ولا شي حاجه. المهم هادشي غادي نعرفوه ان شاء الله من بعد. دونك فوالا. دونك فاش كيختلفوا بجوج هو ان لا بانك العاديه في كاع لي كان غتخلص ديك لا بيناليتي. بانك بارتيسيباتيف ماشي في كاع لي كان، مجرد الا ما تبتيش وجود عذر شرعي. التساؤل اللي كيطرح هنا هو شنو هما الاعذار اللي كتدخل في الاعذار الشرعيه اللي كتاخذهم اون كونسيديراسيون لا بانك، وكيفاش لو كليون يقدر يثبتها. دونك صراحه انا ما عنديش اون ريبونس لهاد لا كيسيون، حتى انا مازال كنتسائل عليها وفريمون نبغي نعرف الجواب ديالها. جو في اسيي باش اني الا جاتني لوكازيون نسول عليها، وعافاكم الا عنده شي ايدي يفيدنا بها يكون مشكور ويقولها لنا وجو في بارطاجي في لا فيديو بيان سور غنقول سميتو ان شاء الله. دونك بهكذا باش ما نطولش عليكم ما ندخلش بزاف ديال لي ديتاي حيت مازال غادي نديرو دي فيديو اخرين ان شاء الله. غادي نسالي لا فيديو ديالي. غنشكركم، ما يبقى ليا غير نشكركم على المتابعه ديالكم وعلى التشجيع ديالكم، ونقول لكم تهلاو في راسكم، نهاركم مبروك والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.